السلام عليكم ريسلينغ فان. اليوم غادا تشوفوا الماتش ديال برنار فوندام و سيبرنيك ماشين. داروا هذاك الماتش في مارس 2014 في بلجيكا. هذا المين ايفنت ديال الشو. شوفوا شحال ديال الناس كاينين اليوم، اكثر من 1000 ناس اللي جاو يشوفوا هذاك الماتش. الناس يحبوا بزاف برنار فوندام. هو داخل دابا برنار فوندام أكثر من 20 كيلو الكيدير، ربح البطولة ديال أوروبا بزاف مرات. دابا هو في بلادو في بلجيكا، هادشي علاش كلشي اللي شوفوا شحال الناس كاين، شوف بزاف وهاد النداء ديال بالبوي كاع الناس بالك فميت باش تشوفوا. كلشي مع برنار فوندام، كلشي بغا يشوف هو يربح مع سيبرنيك ماشين. مي سيبرنيك ماشين حقاره. ولكن هو دابا في بلادو غادا يدير كلشي بحال هكا يربح، ماشي بحال سيبرنيك ماشين هو ماشي في بلادو. تعرفوا سيبرنيك ماشين يخوف بزاف. عارف، ولكن كنطيق برنار فوندام اللي غادا يربح البطولة. شوف دابا كيفاش كيتحبوا. سيبرنيك ماشين ربح البطولة 2010 مع برنار فوندام، كي تعرفوا أكثر من 20 عام. ودابا غادا نشوفوا شكون اللي غادا يربح، إلى سيبرنيك ماشين ولا برنار فوندام. أو سيبرنيك ماشين واحد جا. سيبرنيك ماشين بدا الريسلينغ في 2000. الشيطان اللي علمو يتدرب، و برنار فوندام بدا الريسلينغ مع 1090 في الميريكان. سيبرنيك ماشين يربح الماتش، حقار بزاف. لا بصح برنار فوندام كاع. شوف كله معاه غادي يكون عنده الفرصة باش يربح قوة. Today شخصية. is the day that I finally have chased you down. This Bernard, this means nothing to me. It means nothing at all. The only thing I care about is to make you feel pain, Bernard. Pain in the inside, pain on the outside. And the only thing left for me to do is take away your precious career. Bernard Vandam, tonight I will drive the final nail into your coffin, and the time of the machine will rise again. هاو جاي سيبرنيك ماشين. الشيطان اللي علموه جابوه في البرو ريسلينغ، كيدير 130 كيلو، جاي من النار، هو اللي عنده البطولة ديال أوروبا دابا. شوفوا كيفاش غليظ، ولكن برنار فوندام اللي غادا يربح هو الحقيقي اللي عنده البطولة. برنار فوندام يقدر يربح مع الكروس بودي فروم ذا توب، وسيبرنيك ماشين يقدر يربح مع التومستون بايل درايفر. غادا نشوفو، ولكن الكروس بودي حسيت
شوف كلشي كيغوت على سيبرنيك ماشين تا واحد ما كيحبو هو اللي غادا يخسر. شوف كلشي ما بغاش هو اللي يربح علاش غادا يخسر. ولا برنا فان دام يربح يولي European Champions ولا برنا فان دام يخسر يولي ما بقاش يتدرب في الكاتش. ولكن كلشي يعرفوا بما برنار فان دام اللي غادا يربح ان شاء الله يربح. شوف كيفاش كيتشوفوا كيتعارفوا كيفاش يتدربوا ما غادا. شوف برنار فان دام هو باغي البوبليك معاه باش يعطي قوه في هذاك الماتش. جوجهم غادا كيفكروا دابا شكون كيفاش غادا يديروا باش يربحوا، ولكن الناس كلهم مع برنار فان دام. هذا سيبرنيك ماشي نخوف الصغار. صافي دابا حكم بغا ياخد الصمتة ديال سيبرنيك ماشين بحالو كيبداو الماتش، يشوف الى ما عندهمش شي حاجه ماشي ليغال. ها هو البطوله ديال اوروبا. شوف كيفاش زوين. ها واحد اللي غادي يقدر ياخدها. شكون اللي غادي ياخدها؟ ان شاء الله برنار فان دام يربح. سيبرنيك ماشين هو غادي يربح. لا نقول انا غادي يربح. لا ما تسمعنيش. برنار فان دام انا ما نهضرش. غادا نشوفوا. ولاش شوفوا هاو مليح. يلا نبداو. كيقول هو الشامبيون حقيقي وبرنار فان دام سوكس. شوف بغا يخلع سيبرنيك فان دام، ولكن سيبرنيك فان دام جاي من النار ما يخاف من حتى واحد. باين شويه برنار فان دام خايف من هو اللي جاي النار. سي نورمال. شوفوا كيما وانا نخاف نضرب معاه. ما نقدرش بزاف كبير بزاف. شوف دابا كيديروا هذاك الشيء ديال الفرصه. دابا هو اللي سيبرنيك ماشي يكون عندها شوف الدبزه هذه لافون برا. دابا شادو بالادلوك. ما بغاش يطلقوا بالادلوك. دولة انترناسيونال. كود بيلي ما قدرش ينوض برنار فان دام. ناري كيفاش ضربوا في الكوان. شوف عطيني والحكم اش كدير هو دابا في الكوان ما خصيش يضربوا. بروجيكسيون برنار فان دام. هيا صوتي امريكان رانا. هيا فان دام هيا. بروجيكسيون ريفرسال. كروس بودي. واحد زوج. لا باغي يقرعوا. ما عندوش الحق يحيد الماسك، ولكن غادا يحيدو. دابا برنار فان دام اللي شاد راس ديال سيبرنيك ماشين. واش غادا يستسلم ولا لا؟ غول سيبرنيك ماشين. شوف كيبدا يقدبو من الشعب. هذا ماشي ليغال. جامي يابوندوني جامي.
étranglement تاع برنارد فان دام. صافي دابا سيبرنيك ماشين ناض غادا واش غادا يهرسو ناري في القنت. دابا كي ضربوا بالظهر ناري. شوف لا بريطاليتي هذه. سوبر كي واحد جول واحد. دابا شادو بالادلوك واش برنارد فان دام غادا يستسلم ولا لا؟ اش تقول؟ ما بغاش. شوف باقي كيهز يدو باقي عنده النفس. هيا الناس هيا الا خا الناس تكون واحد ما عندوش الحق يدير ايدو في عينه. شوف كوبي هذا. شوف البوت. هيا فان دام هيا نوف يلا. دابا باين سيبرنيك ماشين اللي يربح هداكشي ديال الفرصه، هو اللي عنده فرصه اكثر من برنارد فان دام، ولكن برنارد فان دام شوف الكيك هذا شوف كيعرف يتضارب غادا يدير كلشي باش كلوز لاين. شوف كيفاش كيدوي كيبين براسو هو اللي صحيح. دابا غادا كيغوت على الناس كيقول بما هو اللي احسن في العالم. شحال كيلو يدير سيبرنيك ماشين؟ 130 وبرنارد فان دام 100 كيغول. ولكن برنارد فان دام كيدير 100 كيلو ولكن كيقدر يطير، كيعرف يدير كروس بودي. شوف ما بغاش كي بدا ينوض برنارد فان دام ومن بعد سيبرنيك ماشين كيضربو باش يطير. واش غادا يدير البودي سلام؟ لا في القلب. بودي سلام. يلا نوض بروجيكسيون ريفرسال وول بتاع برنارد فان دام. واحد زوج. لا شوي كمل برنارد فان دام ولا في الماتش صايب. دابا غادا يضربو في الراس حتى واحد مناتهم حسبوا واحد زوج ثلاثة. لا لا با ثلاثة. بيج بوت. لاحو ناري لاحو من ولكن واش يولي شوف يولي فيس كروش. صايب واش ناري نوض برنارد فان دام نوض. الماتش بدا مليح شوف بدا مريح. الدقاقي كيغول. نكون انا ما نقدرش نوض. شوف وشوف كي كتبه. شوف كيفاش شادو من الراس في الظهر. ناري ما عندوش الحق يدير هذاك الشيء. الحكم فين كاين؟ برنارد فان دام ما يتكش الربح ما يتكش. سيبرنيك ماشين يقدر يكمل دابا ولا لا؟ واش غادا يربح ولا لا؟ ايوا بصح يبغي يبين روحه بزاف. ما غادي تجي وقيلا غادا يجيب شوف كي كيدير برا. شوف كيفاش كيشدو من الشحر. ناري ما عندوش الحق. حكم فينك. هيا فان دام شوف ولي ناري خد الرايه ديال بلجيكا غادا يترونغلي بيه. هذا ما كانش الريسبي ما كان والو. ما كاينش كاع الريسبي. ما بقاش الريسبي في العالم ما بقاش. حلاب قرا حلاب. كاين بزاف في العشيه في بروج بلجيكا. شوف شحال ديال الناس كيغاوتو هادي بلاده فان دام هادي بلاده. دخل سيبرنيك ماشين غادا يضربو من قبيله كيضربوها في الظهر بغا يهرسو وقيلا كيشطح كيوري الشطحه ديال كيضحك على برنارد فان دام. الشطحه تاع النار. واش غادا يدير
البوديزم. اي اوه سنتون ما دارش او اسكيفيها. هاو ناد برنا فاندام اسكيفيها. ريفرس. شوف كيما نحسو. اوه كيفاش دار ناري الفرصة اللي عنده برنا فاندام. يداك شوف وكذا غادا يلوحو بلوكاهو برنا فاندام ناري يلاحو في الطابلة تاعكم. الطابلة ديال لي كومونتاتور. برنا فاندام شاد التايتل كي يدير براسو هو اللي البطول، ولكن باقي ما ربحش. ما نقدروش نعرفوا الا سيبرنيك ماشين ولا برنا فاندام اللي غادا يربح البطول. نتوما معايا شكون باقي مع سيبرنيك ماشين ولا مع برنا فاندام؟ انا نقول سيبرنيك ماشين غادي يربح، ولكن من قبيله برنا فاندام شاد الماتش هو اللي لا جوستومون ما شادش الماتش. دابا الحكم كيحسب جوج، خاص يدخل قبل يحسب تاع العشرة. ما بقاش عنده الفرصة ينوض. دروبكي لاحو في الطابلة ديال لي كومونتاتور. دابا كيدير براسو هو اللي صحيح في الماتش. برنا فاندام يقدر يكمل. شوفوا الغالونتي ناري شباب ضرب كيك هذا ما يقدر ما غادي يقدرش ينوض. ايا ولي في الرينغ ولي. واحد زوج شاد الراية ديال بلادو. ثلاثة بلاك سيبرنيك ماشين ما غاديش يولي كاع. بغا يخرج يكمل مع سيبرنيك ماشين، ولكن الحكم ما بغاش يخليه يخرج. ما تخرج لا. وانتوما اللي كتشوفوا الماتش شكون اللي غادا يربح؟ قولوا لينا. كاع الناس راهم مع برنا فاندام. معلوم جاي من بلادهم. ولي في الرينغ كيشجعوا ولد بلادو. سيبرنيك ماشين راه خاسر. بدا كينوض بشويه بشويه. سيبرنيك ماشين واش غادي يقدر يدخل في الرينغ ولا بزر قبل راسو. برنا فاندام خاص يضربو دابا. سير كلوز لاين. سيبرنيك ماشين يعطيك جولي. شوف واش غادي يقدر ينوض ولا لا. ما غاديش. ما يتيكش ناري غادا يطلع. ضربه في الفم. هذا يطلع في التروازيام كورد. ما يتيكش. الرينغ غادي يتكسر. ناري الا غادا يطلع غادي يتخسر. غادي الرينغ غادي يتكسر. صايب شوف ناري 130 كيلو فوق التروازيام كورد. البول دروب. صايب برنا فاندام. واحد زوج. برافو برنا فاندام برافو. مزينو الحال مزينو. هيا فاندام هيا ولي في الماتش ولي. انت اللي واعر في العالم كله. وري ديجا انت ربحتي معاه 20 عام قبل. دابا غادا تقدر ضربتي مع تاجيري في الجابون. غادا ربحتي. دابا ورينا بما غادا تربح مع سيبرنيك ماشين. ولا برنا فاندام يربح يولي الشامبيون تاع اوروبا. ويخسر. الى خسر غادا يحبس الكاتش. غادا يمشي لا غتات. ناري باقي كيضربوا في الظهر غادا يهرسوا. دابا بدا كيلوا في ايدو. بلوكا دابا كلوز لاين. وقيلا حتى واحد ما غادا ينوض، حتى واحد ما غادا يخسر، حتى واحد ما غادا يربح. وبرنا فاندام ما غادا يمشيش لا روتريت. وسيبرنيك ماشين غادا ياخذ باقي غادا ياخذ التايتل ديالو. دبزه الشبه بزاف. شوف ناري نوفو ناض. كيفاش دار بما يتنوض؟ كيفاش دار؟
ما نعرفش. وقيلا علاش الناس كيشجعوا برنار فوندام جات لي فرصه باش ينوض. شوف الكيك. شوفوا الفن. شوفوا البوبليك. شوفوا كله من بلجيكا اول لاحوا في القنت. بالجنون. اول شي غادي يدير اش غادي يتلاح سلاش، ولكن برنار فوندام مشى قبل ما يضربوا. برافو برنار فوندام. سير هيا فوندام. او يولي في الماتش. هيا ضربوا صحيح. كلوز. شوف الكلوزة هادي بزاف. دار فرصه كله في الكلوزيان ديالو. بروجيكسيون. البو. سير كاين بزاف لوتشا ليبري هي هنايا. لوتشا ليبري ستايل. بروجيكسيون في الكوان. كروس بودي. 1 2 جوج. نو كاين ثلاثة هنايا. كاين ثلاثة. شوف الحكم ديما الحكم كيقول الصح. يهضروا بزاف يديروا ساعة بزاف. الماتش هذا شباب بزاف شباب. عمر ما شفت ماتش بحال هذا والله. ناري واش كان غادي يضربوا. لا اسكيفا. وقلا تومستون باي درايفر. هذا الفينيشر تاع الفينيشر. صاي سهلة. 1 2 3. لا كان عنده هاو شايد لي لاكورد. وكيفاش ما شافش الحكم كان عنده جليف تحت لاكورد. انا شايف معليش صاي الباح. لا ما نباش ماشي. كيفاش دار ما شافش هذاك الشيء؟ علاش راهم يخلفوا هذا؟ حكم ديال الكارتون هذا. سالا الماتش دابا. لا صافي الحكم لا خرج جابي ما. شوف تومسون هذا. شوف كيف راس. ولكن شوف كان عنده جلي ديالو في لاكورد. هو ذاك الحكم ما دارش الخدمه تاع ما دارش حيد ما دارش. رجعوا هذا الحكم ثاني قال بما كان عنده لاكورد تحت جلي. جابوا في الكوان. دابا عاودوا الماتش. غادا نشوفوا. صاي سيبان ماشي نيرفي صاي. يقدر يكون باطل واحد ولا واحد اللي غادا يمشي من الكاتش. صعيب هذاك الماتش. هيا روستاز. هيا كاع مع برنار فوندام. هيا ناري ما عندوش الحق. فين هو الحكم؟ ما عندوش الحق يحيد لاموس ديال لو كوان. يدريشي بزاف. لا بلوكا. توا ناري غادا يلاحو. ما عندوش الفرصة ما كاش كاع. لاحو. دابا شادو من شعره. اش غادا يدير سيبرنيك ماشين؟ شادو قيلا غادا يدير تومستون. لا لاحو غادا يلاحو في القلب. في الحديدة كروس بودي. صاي 1 2 3. رباح. برنار فوندام رباح. برنار فوندام اول شامبيون. هو اللي خد البطولة ديال اوروبا. برافو برنار ديال اوروبا. شوف الناس. كروس بودي. لا شوف الناس كيما كان غادا يضربوا بالتومستون وبرنار فوندام زلاق من اللور ودار الكروس بودي.
برافو برنار فاندام. يميريتي بزاف يميريتي. اسمع الناس كيفاش كيغاوتو. شوف كلهم فرحانين بما ولد بلادهم ربح. يميريتي يستاهل بزاف. واو شحال ديال الناس شحال ديال الغوات وفينا هو البطولة اعطي لبرنار فاندام هو اللي يربح. سيبرنيك ماشين غادي يولي النار تاعو. ما بغاش ما بقيتيش شامبيون. ما بغاش يعطيلو التايتل. لا حول. يا الخاسر. شوف برنار فاندام قلت لكم غادي يربح برنار فاندام ما تقتوش فيا. امزي يربح. ها هو كينزي سانتوس جاو في الرينغ مع كنزو ريتشارد. ما عرفتش اش غادي يديروا واش غادي يضربوا مع اولتيمو شينكون. شحال شابه. الميز ديال بلجيك البطولة هذه. كونغراتوليشن برنار فاندام فيليسيتاسيون برافو صحتك كله غير. ها هو وشجعوا برنار فاندام هو اللي يربح. شوف كنزو ريتشارد كولومبيان كاراب يبان. شوف البوبليك ديال بلجيكا مع برنار فاندام كلهم كيغوتو سميتو هو اللي يربح. مين ايفنت شباب صحة برو ريسينغ فانز كلهم معاه. صحة اورو ستارز والصحة برنار فاندام. شوف دابا كيديرو في التصاور. اول مين ايفنت سالا ماتش تصاور تاع لي كومبيوني. سمعوا الناس كيفاش كيغاوتو هنالي. عمر ما شفت بوبليك بحال هكا. ان شاء الله نشوفوا شي ماتش اخر ديال برنار فاندام ولا مع سيبرنيك ماشين تاع واحد المره اخرى. صاي سيبرنيك ماشين تاع كملت خسر ما غادي يبقاش يكاتشي. حسين يرجع للنار. ها هو دابا مشى في البوبليك كيسيليبري مع لي فان ديالو. شوف هذا برنار فاندام هذا شامبيون ديال الحق فري شامبيون. شوف الرياكسيون ديال لي فان. دابا كيخد تصاور مع لي فان ديالو. برنار فاندام جود ورك بزاف. سمعوا شحال ديال الناس كيغوتوا. واو ما عنديش لي مو باش انا ما عنديش لي مو كيفاش غادا نقول شحال ديال الناس كاينين. دابا تقدروا تشريو هذاك الدي في دي في eurostar-wrestling.com. شوفوا شحال تشوفوا كلشي لي فيديو تصاور هذاك الشيء ديال هذاك الشو. تكونيكتاو دابا غادي يقدر يدخل لدارو ويقول العائلة ديالو بما هو الشامبيون. شوف عنده لي باك. صحة اورو ستار صحة ريسينغ فان. السلام عليكم. غنشوفو حتى المرة أخرى.